السلام عليكم الدراري والدريات، ما بقى لينا والو 1000 abonnés، بقات لينا 40 abonnés. ما تنساش الا كنتي كتفرج في هذا الفيديو خلي معاك ال like، subscribe. Thank you so much، let's go. دابا واحد الدري عاود لي واحد ال plan، تا هو في ولاية ديال واشنطن DC. قال لي كنشرى BM M5. وكان حاطه في ال downtown، ويجي واحد العزبي ويديها ليه. هو يتراكي بال GPS 3 ايام مولا ما خداها. قال لي تراكا بال GPS، وديك الساعة كان عنده ال gun license. قال لك فاش مشى يشري ال gun، قال لي خونا always aim to the head، never aim to the عرفتي تقولوا brother، تقول لك اصلا if you're not gonna use it، don't show it. الا ما كنتيش ديري غير ما تجبدوش. غير ما تجبدوش، yeah، that's it. حيت ما كنتيش دبرتي عليه. قال لي تيريش خونا، تيريش في عزي، فهمتي؟ قال لي هذا ولا ما كيضحكوش، جا عنده ال sheriff ولا ما عرفت، المهم جاو دوك LAPD، ما قال لي بوليس ديالهم وصافي. قال لي you're good to go، قال لي بحال هكا. Yeah، تقدر تمشي. قال لي you're good to go، mate. حيت دافع على راسو ومشى يجيب حاجة ديالو الدواري. ملي واحد المرة كنت خدام في واحد ال restaurant، خدام انا واحد الدريري ولد خريبكا، واحد الدريري ولد القصر الكبير. كنا خدامين، كان المهم خدامين بثلاثة بينا في نفس ال restaurant، كنكلوزي وكنمشيو بحالنا حيت ساكنين بثلاثة مع بعضياتنا في نفس الدار. وداك الدري صاحبنا خريبكا عنده طوموبيله كاديلاك، وهي ما بغاتش démarrer، وحنا ال restaurant فيه خدامين قريب لل South Side، يعني كنخدموا غير مع العوازه، مع فهمتيني، مع بنادم المشاكل. صافي سالينا الخدمه، طرقنا الطوموبيله ما بغاتش démarrer، هو يدوز واحد العزي تا هو بواحد الطوموبيله، هو يوقف لنا، قالنا واش you need help؟ قلنا له اه. قالنا انا غنمشي نجيب لكم batterie جديد، راه المشكل في ال batterie. انا فاش قال لي ديك القضية المشكل في ال batterie، الطوموبيله فيها leak الزيت، جاتني doesn't make sense. قلت راه باغي ينصب علينا، وانا ندور عند الدري قلت له ما تعطيه والو، قلت له واخا قول له بلاش. مشى جاب ال batterie ورجع كيهبط عندي، قلت له no، we don't want it. هو يجبد الفردي من الطوموبيل، هو يدير لي guess what، my nigga، if I wanna take money، if I wanna scam you، I'll do it، bro. I would just wanna help you guys. I know you work here، I'm a customer، so I'm عرفتي هكا جابدو كيدير لنا ديك اللعبة عطا. داك الدريري ولد القصر كان يلا عنده شي سيمانه هنا صاحبي، هيك ما فهم والو اصاحبي، تاكل والو. والله الا تعقدنا الدري هذا حتى رجع، والاخر هيشاف الفردي ديك الدريري ودخل يبقى من الطوموبيل ويقول له yeah، change it، change it، no problem، no problem. انا واش فيهم، وانا ملي كنت ندوز زعما اكثر منهم هنا في ميريكان، وانا داير فيها راسي زعما نزق، كنقول ما خصنيش نخور، ما يجيش يخورني بنادم، 20 bucks ولا 40 bucks ما يديهاليش بنادم. فاش انا الفردي وانا ندير له oh my nigga، my nigga، thank you so. ال peak ديال ال racism. والله لا، حنا half brown، حنا قلنا half black حنايا، فهمتيني، بحالهم. You have the pass. Yeah، بحال ديك المكسيكي اللي قال له oh my nigga، brown and white، ما عرفتش ديك الفيديو ولا السؤال المهم داير بوم. دابا راه عرفتي النهار عمرو تنسى، مسكين داك العزيز قرويجل، حتى هو كيجي عندنا ديما ال restaurant كيقصي عندنا، وقالنا انا عاونتكم غير بالرجوله وصافي، اما لا بغيت ندي لكم رزقكم راه نديه لكم، وكيدير بالفردي ديك اللعبة دي سي خرا. بزاف بزاف الحوايج كيوقعوا، انا surtout كنت كنخدم عندهم بزاف، فهمتيني. راه ولكن الحمد لله الانسان ياخذ الاحتياطات ديالو صافي، ولكن راه فل. عندك كاع اللي كيخدموا في الليل وال Uber drivers تا هما مساكين. يعني انا كنت كندير ديليفري يا brother، راه ضروري خصك ديما تكون فهمتيني مسلح حتى نتايا. ديما هز معاك الحديد. ديما ديما، حتى الا ما كانش الكابوس يكون بعدا شي حبيبه طويلة كما قال له الله، حيت ما تلقاش المشكل. خصك تعرف واحد الحاجه، راه شنو كيوقع المشكل؟ راه ما كيوقع لكش المشكل مع ال gangs ولا مع البنادم، كيوقع لك المشكل مع ال homeless junkies، فهمتيني؟ كيجي بنادم كيقنطها بك عشان يبغي ياخذ منك دولار بزز. هذاك اللي وقع لك المشكل، هذاك اللي تقدر تصادع معاه. ما هذوك ديال ال gangs، هذوك بيناتهم، هذوك غير الا كنتي معاك انت شي واحد في الطوموبيل هما مسيبلينيو. فهمت.